من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة وتصلى نارا حامية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة وتصلى نارا حامية. تسقى من عين آنية. تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب مرفوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. فيها سرر مرفوعة وأكواب مرفوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. ويعذبه الله العذاب الأكبر. ويعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا